لأن يعني السلام عليكم. يشتغل هذا مايك؟ ها؟ اي بتعال. بخصوص طبعا الريال، قالوا لي تعال ارجع تعال ارجع. وانا رجعت هذول المساكين وطلعوا من هاي. وخبر علي المدير العام للريال، قال لي جدع متى ترجع انت؟ والله حمى يا بس ارجع. ده انت الراتب مالتي مسويالي كل شيء سويه، انا وين اعيش فيه؟ انا عندي عائله كبيره. عشان يقولوا لي والله يا زيدان والله الصعب ديالك بس تعال تعال يطلعون من البطوله. هو صار راتبي قبل 8 ملايين، فقلت قد راح تسوي لي؟ صار يقول والله مسوي 25 مليون. فانا قلت اي 25 مليون والله ما يخالف. على 25 مليون قلت خل ارجع اني. وطبعا قال له تجيب لنا شوي الواعي وياك جدد. فانا قلت من اجيب؟ احتاريت ما عرفت من اجيب. لا ما قصدك منو الوعيد؟ الوعيد يا صديقي، انا فكرت هواي. ها الوعي قلت من اجيب من اجيب. فكرت قلت عرفت من اجيب. راح اجيب اني ميسي. اوكي، راح اجيب ميسي من برشلونة. بس مشكلة ميسي شنو هي؟ انه ميسي ابد يقول لي ديش مرة يا زيدان انا ما تجي. بس ديش مرة يا زيدان والله صارت لي قصة. قلت له سواريز انا بدي اطلع من برشلونة نعطيك القيادة الك. بس شنو وراها؟ قلت له لفلان فريق ما عم تقول لك يا فريق. ها قال لي فلان فريق. قلت له يا هو سن ما اسمع لك. بس قلت له اسم الفريق. قال لي ما اسمع لك الا وعظني من رجلي. رجلي حمرت وكتها. قال لي قلت له اذا هي شي فعادي يلا. يلا وايد فكرت من اجي بس احتاريت. زيدان بس أسألك سؤال، ليش اخترت بس برشلونة؟ انا اختاريت برشلونة لسبب مقنع، لأن ميسي أنا مدربه من زمان، فلذلك أنا اختاريت برشلونة. أوكي، فهذا جوابي. أتمنى يكون عجبك. شكرا. زيدان زيدان معاك يا زبير، تفضل شك وشنو السالفة؟ رجعنا كريستيانو مو ضيفنا كريستيانو أحسن. قال زبير بالنسبة لموضوع كريستيانو، هذا كريستيانو طبعا خابرته أنا قبل ما أرجع للريال. قلت له كريستيانو رجعت للريال. قال لي هنيك قبل ما ترجع تدري الريال يقدك لو من برشلونة؟ قلت له لعد الاسبوع مو ماكين اربح. قلت له لا عندك راتب. قلت له لو مات الراتب عس لو ما ارجع احسن من ذاك الراتب سنة 15 هسه سوي ال 25 فاكيد حرجع. يقول لي هو كان يقول لي انا الراتب مستحيل يصعب ويالي. انا خابرت عليهم قال لي وقلت له كان يقول لي ما صعد لك الراتب لان انت اعتزلت. قلت له على راحتك كريستيانو، لما تريد ترجع لا ترجع. على مود هاي ما جيت كريستيانو. ورا ورا ما فزنا 2-0 بالبطولة، ما صف لي تليفوني دق ورا اللعبة. قلت هذا منو داق؟ قال اسمع كريستيانو داق علي. قلت له هلو كريستيانو شلونك؟ كان يقول لي هلو زيدان. والله انت بطل. شنو هاي مالتك التشكيلة خرافية والله وكلتهم اثنين. عش عبالك هي اكيد راح اوكلهم اثنين. فهو ايش قال لي وقتها؟ قال لي يا ولد زيدان ارد ارجع اني. قلت له عشير اخويا مدير الالعاب بكيت يقبل ارجع. ها هو يا قال جبيل بس المدير العام رجع كريستيانو هاي الرجعة. اوكي. يا زيدان من هدف الهدفين في الليلة الماضية؟ انت ما متابع اللعب. اوكي، اسكو وقال جبيل هم اللي الجولين. قلت لازم تشوف اللعبة يلا شوف مالتهم الجوال. طبعا والله خوي جول يعني دربتهم على الجوال هذول والله. بس هم عندهم بالفريق. حتى هذا الجاي بدر كريستيانو بعد ما حافظ اسمه رقم 7 الجديد. يجي كريستيانو ولا عبالك. شنو هذا اللاعب مالتي؟ لاعب زبالة حطيته دفاع. شفت مالت اللاعب بالتدريب من دربتهم صرت مو خوش مهاجم عشان ارجع دفاع. حتى هو يريد يقول عشان يضربه عارضة. قلت له يلا يا ابني عيدها عشان هم تجي يضربه عارضة. صار شلخت بسلاق. قلت له يلا ارجع للدفاع. لا وكفرت. قلت طبعا ما اقدر لانه خبرني ولا بالك يعرف يقول. فاني سويت له. هو اتمنى يعذرني بهذا اللقاء، يعذرني على هذا سويته. بس هو غبي ما يعرف يقول انت شلون سويت هيك. فاتمنى ما يزعل من عندي. زيدان من هو اللاعب القوي في ريال مدريد؟ للآن أقوى لاعب عندي هو إيسكو، وقال زبيل الثاني. في إيسكو البارحة انتو شفتوه بالمباراة
زين قال زبير مع الأسف طير سنين. أنا ضربت على اللابي من هاي زين ورا قلت له ليش تضيع سنين؟ ترى المسلسلات إلا شوي وتقوى. طيب على اللابية ها وطردته قلت له اطلع بدلت وقتها. وهذا هو أقوى لاعب عندي هو إيسكو الآن. زيدان، أي فريق كنت تدرب قبل ريال مدريد؟ هو سؤال حلو. أني قبل ما أرجع للرياض طبعا بقول لك الحقيقة أنا سند ما أدرب أي فريق. سند أنا لازم بالفلوس أصرف 12 مليون وأضم الباقي أجمع أجمع أجمع. أني ليش طلعت قرار أطلع من ريال مدريد. فتحت الطاسة يصير أجمع بيها ملايين. قالك نص مليار قلت نص مليار عندي خل أروح أطلع لي إزازة. قلت أنا طالع من الرياض وخذت من دبلي الفلوس وين رحت عشق مال البحر. رحت أماكن النوادي الليلية هو يعني رحت أماكن واستمتعت. وأني على الشاطئ دق علي مدير العام قال لي ارجع. وقمت بايع اللعبات مال ريال مدريد لأن لا أتابع الفوق ولا حتى طبعه في مصايره. كنت رايح سياحة فهذا هناك كنت أنا. يا زيدان، شو تقول في نهاية الفيديو؟ ما دام وصلنا لنهاية الفيديو حاب أقول لك بالولايات تذكر إنك مشتركين شو رابط باللايكات؟ ها 73 مشترك. ما دام أنت عندك 73 مشترك فصعب بقول لهم للمشاهدين شفتوا هذا الفيديو شيء كذا عجبكم تحسيس على الجيران. فأنتوا عايزين توصلون هذا المقطع يا شباب توصلوه 15 لايك عم تفرحوني وتفرحوني. أنا طبعا مؤمن دا مسج صوت زيدان وياسر دا مسج صوت قال زبيل والمعلق. فلذلك رايكم توصلون هذا الفيديو 15 لايك والله تعبت بيه هواية. وبس هذا كان عندي ويلا باي باي. اتمنى عجبكم المقطع سووا لي لايك.